السلام عليكم البنات، السلام عليكم متتبعينا. مرحبا بكم على قناة شمس الضحى مود الخاصة بالاكسسوارات والحلي النسائية. نتمنى من الناس اللي عاد التحقوا بالقناة يضغطوا على زر الاشتراك ويفعلوا الجرس باش يتوصلوا بكاع الجديد ديالنا. السلام عليكم البنات، غادي نبداو ان شاء الله لا فيديو ديالنا ديال اليوم. غادي نهضروا بعدا اول حاجه على الموقع ديالنا، لان كتلقى من العديد من الاسئله كيسولوا على الموقع، والعديد من الناس اللي كيدومونديو اللي ما كيكونوش معنا كيقطنوا في نفس المدينه اللي كيدومونديو كيفاش يتوصلوا بلي كوموند ديالهم. تو دابور المحل ديالي كيتواجد بمدينه مكناس بالضبط بتجزئه قرطبه. غادي نخلي لكم لو لين ديال لا بوتيك في لي كومونتير في لا ديسكريبسيون، كوم صا فيه النعت اللي وصلكم حتى لا بوتيك ديالي. دوجيام سوز غادي نهضروا على لي كوموند اللي كيجونا من برا مكناس، يعني اللي كنليفريو ليهم بالامانه. فاي وحده بغات تاخذ شي حاجه من لا بوتيك ديالنا يسيفي انها كتدخل الواتساب، كتصيفط لنا لي زارتيكل اللي بغات، كنصيفطوا ليها لا كوموند ديالها كتوصلها حتى للدار عاد كتخلص. فاول شيء انا اللي بغيت نشير له هو على حساب لي فخي ديال الترونسبور، لان الناس بزاف كيتسائلوا شحال غادي يخلصوا في هذا الكولي. انا وجدت هنايا مجموعه ديال لي غوسو ديال لي كوموند اللي خرجوا تقريبا في هاد لا سيمين، غير باش نعطيكم واحد الفكره، باش نشرح واحد المساله. انه لي فخي ديال الامانه من مكناس لاي مدينه كيف ما بغات تكون، سواء فاس سواء مراكش سواء طنجه سواء اكادير سواء الداخله، كيمشيو بنفس الثمن ديال الترونسبور. كلشي كنخلصوا عليه 58 درهم. الا لاحظتوا كاين هنا في هذا الروسو هاد لا كوموند غادا لكازابلانكا، ها هي خلصنا عليها 58 درهم. فهاد لا كوموند غادا لاكادير خلصنا عليها نفس لو بري 58 درهم. كذلك هاد لا كوموند مشيت لغابه قبيبات، كذلك خلصنا عليها 58 درهم. هنا ما باينش مع الطبعه ديال البسم، ما باينش مزيان، مي حتى هي 58 درهم. كوموند اخرى مشات الجديده خلصنا عليها كذلك 58 درهم. هذا الرسو كاع ما خاصش كاع فيه الطبعه. ندوزو الكوموند اخرى، هذه غادا لمراكش، فهي كذلك خلصنا عليها 58 درهم. يعني اي كوموند مشات بسيرفيس الامانه فهي كنخلصوا عليها 58 درهم. هذا السيرفيس ديال الامانه هو سيرفيس ديال لا بوست، باش يعني نوضح للناس السيرفيس ديال البوسطه. كنديو لا كوموند الكولي ديالنا لا بوست، هما كيتكلفوا بالتوصيل ديالها، كنخلصوا على اي كوموند 58 درهم. غير هو زعما الناس الصراحه هذا بري شويه شير، مي دوماج ما كاين زعما شي موين دو ترونسبور واحد اخر اللي كيوصلنا لي كوموند ديالنا وكيدير لنا روتور ديال لارجون بكل ضمان وبكل يعني كتضمني الكولي ديالك انها توصل في الميور ديلي وتوصل في الميور كونديسيون. الوغ اللي بغيت نشير ليه هو انه يعني هاد لي فخي باش انهم كنمينيميزوهم شويه، سواء اننا كندير واحد الكوموند غروبي، يعني هنا مثلا انا والصديقه ديالي ولا الاخت ديالي كنصيفطوا كوموند وحده، كوم سا كنقسموا بيناتنا هاد لي فخي دو ترونسبور، يعني كيجيونا شويه ناقصين، هي مثلا يعني ها النص وانا عليا النص. ولا كنكون انا مثلا باغيه واحد المجموعه ديال لي زارتيكل، فبالتالي فاش كندي واحد 3 ولا 4 ديال لي زارتيكل ملي كتقسمي هاد الفخي دو ترونسبور على دوك 4، فبالتالي بحال كتجيك تليفريت الكليه ديالك ب 10 دراهم لارتيكل. وحنايا باش كنشجعوا لي كليون ديالنا، فالناس اللي كيباسيو عندنا واحد لا كوموند فوق من 300 درهم كنقسموا معاهم هاد لي فخي، يعني بحال كنحسب لهم 30 درهم على حسابهم و30 درهم على حسابي، يعني كتشجيع الناس باش انهم يدوزوا لي كوموند. سينو لا كانت تقل من 300 درهم فما كنقدرش نبارطاجي معاهم لي فخي، كيتكلفوا هما بلي فخي توتال اللي هما 50 درهم. هذيك 8 دراهم ما كنحسبوهاش. نمشيو دابا لي موديل اللي اختارينا نهضروا عليهم اليوم، لي موديل اللي قررنا نقدمهم في لا فيديو ديالنا. تو دابور غادي نعلنوا على واحد المفاجاه في لا فان ديال لا فيديو، غادي نعلنوا على واحد لو كونكور. الوغ خليكم معنا حتى الاخر باش نكتشفوا الجميع. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم لي موديل ديال البنانه، لي زونسومبل ولا لي براسلي لي غورميت،
الخواتم اللي خارجين في هذا الموديل، بيسك مجموعه الناس بلات كتهتم بهذا الموديل، هو لا طوندونس ديال الوقت. الو غادي نمشيو لهذا الموديل الاول اللي هو 5 بياس، متوفره فيه السلسله، براسلي، غورميت، خاتم وحلقات. فهاد الموديل كارتيي جاي من هنا رقيق ومن الوسط غادي هو كيعمر ومشبك بالحجيرات. يعني كتلاحظوا انه كاين حجيرات ومن وسطهم دي ترو. ستة ديال البغاسلي بحال تقريبا 6 ديال البغاسليات ديال الذهب. هاد لو براسلي غتكون لا طاي ديالو 60. هادي لا غورميت ديالو. فاحنا كنعملوا لا غورميت مع الساعه في يد والخاتم والبغاسلي في اليد الاخرى. كاين حتى هنا بهاد الخميصه. هادي لا باك ديالو طاي 9. الطبعه ديال لونسومبل هي هادي، ها هي مطبوع لا باك مطبوعه حتى السلسله مطبوعين كاملين. هذه هي السلسله ديالنا. الثمن ديال هذا لونسومبل هذا هو 330 درهم. فهذا هو لونسومبل ديالنا كومبلي. فهذا هو لونسومبل ديالنا، بلوتو هو البغاسلي مع الباك. نمشيو للموديل اخر ديال البنانه. هاد الموديل فيه البنانه رقيقه، يعني ماشي عامره بحال الاخرين، شكل اخر مختلف. حتى هو كارتي، فيه الارجونتي والدوري، جاي رائع اكثر من رائع، جاي زوين. هذه هي لاباك ديالنا طاي 9 كذلك. تقريبا هذا راه داير كامل، يعني غادي في نفس الميزور، ماشي بحال الموديل اللي وريتكم في الاول، يعني عامر من الوسط وغادي رقيق مع الجناب. هذا لو براسلي.
هذه السنيسله ديالنا مع البوندونتيس. وهذه لا غورميت تاهي فيها خميصه في الاخر. هو هذا لونسومبل ديالنا كومبلي. فإذا لبسنا غير لا غورميت مع الخاتم كتجي بهذا الشكل. البراسلي ديالنا مع الخاتم هو هذا. نمشيو دابا للموديل الثالث. هذا الموديل دوغي 100% ما دخلش فيه كاع لارجونتي. هذا هو لو براسلي. هذا لو براسلي كبير، جو بونس لا طاي 65 تقريبا. هذا نفس الشكل ديال الاول، الموديل الاول، غير الموديل الاولاني كان مشبك وهذا لا، هذا مشبك وهذا عامر كامل بالحجارات. هذا هو الفرق بيناتهم، ميم حتى في الغلط فهذا غليظ شويه على الموديل الاول. هذا غير 4 بياس. عندي لاباك ديالو، شفتوا حتى الشكل ديال لاباك مختلف شويه. هادو هما الحلقات ديال الموديل. وهذه هي السنيسله. كما لاحظتوا حتى الدبلونه ديالها فهي طويله بارابور الموديل اللي وريتكم في الاول. هو هذا البغاسلي مع الخاتم ديالنا. الثمن ديالو هو 320 درهم. نمشيو دابا نوريكم لي غورميت ديال البنانه اللي متوفرين عندنا. نوريكم هذا الموديل هذا ارجونتي، جاي البنانه عريضه وطويله كتشد تقريبا اليد كامله. فكان متوفر فيها حتى الدوغي والبرونز، ما بقى لنا غير الارجونتي ديالها كتمزينه بالخميسه. الثمن ديالها هو 130 درهم. فوالا انا لبستها مع ساعه ديال العيار ارجونتي ديال ديور. شوفوا كيفاش كتجي هاد التشكيله، كتجي زوينه، كتجي رائعه بزاف. كما قلت لكم هاد لا غورميت كتجي تقريبا شاده لنا دورات اليد كامله. فنمشيو لموديل اخر. هاد الموديل ديال البنانه رقيق. متوفره عندنا في الدوغي
كذلك كانوا فيها لي كولور. الثمن ديالها هو 80 درهم. فاحنا اختارينا لها هاد الخاتم هذا حتى هو اللي كيشبه ليها ديال اكس بي طيب سود، حتى هو بنانه. الثمن ديالو هو 80 درهم كذلك. انا غنلبسهم بجوج يبانوا لكم كيفاش كيجيو. فوالا هو الموديل ديالنا، الخاتم على غورميت، واختارينا لهم هاد الساعه ديال كوتشي. دابا الموديلات اخرين غنمشيو لهاد الثلاثي هذا حتى هو ديال البنانه، مي هاد لو ستيل ديال البنانه مشبك. غنقرب لكم كل وحده باش تشوفوها. فمتوفره في لي كولور بثلاثه. argenté, bronze et doré. كينتهاو بواحد الخميصه. الثمن ديال الوحده هو 80 درهم. نمشيو لهذا الموديل هذا. كاين عندنا كذلك هذا الموديل في الدوغي. سنيسله غليظه كروازيه. الثمن ديال هذا الموديل هو 130. وكذلك عندنا هذا الموديل في النوار، بنانه مشبكه. الثلاثي ديالنا كيجيو بهذا الشكل. بالنسبه للناس اللي عاد التحقوا بنا، ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك بالصفحه، صابوني، والاهم انكم تفعلوا الجرس باش توصلوا بكاع الجديد ديالنا. فمفاجاه الحلقه وهي انه اي كليون ديالنا جا وخدا من المحل ديالنا، خدا شي اونصومبل ولا خدا اي حاجه من المحل ديالنا او رسلنا ليه عبر الامانه، فهو كيشارك معنا في قرعه للفوز. كل شهر غادي يكون فائز معنا، كل شهر غادي تكون هديه في شكل، مفاجاه في شكل. ان شاء الله في حلقه مقبله غادي نعلنوا على الهديه اللي غتكون هذا الشهر. فاي واحد جا كيقيد الاسم ديالو ورقم الهاتف ديالو في ان بو دو بابي وكيوضعوهم في هذا المكان. على فين دو موا كنديروا ان تيراج سور، غيكون معنا كل شهر فائز.